السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسلامة. وصفتنا النهاردة هقول لكم الوصفة دلوقتي، بس الأول اللي أول مرة يشوف القناة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليأتيكم كل جديد. تعالوا نخش في الوصفة. وصفتنا النهاردة عن الكحة وطرد البلغم. دلوقتي احنا في فصل الشتاء وكل دلوقتي بيعاني من الكحة، فأحسن حاجة معانا النعناع وينسون وكمون وورق جوافة. ورق الجوافة ده حبايبي كله فيتامين سي، يعني الجوافة نفسها بقت يعني فيها كمية فيتامين سي أعلى من البرتقال والليمون. فنيجي نوريكم بقى نعملها ازاي. احنا دلوقتي معانا كميات ايه، واخدين معلقة من دي، معلقة من النعناع، معلقة من اليانسون، معلقة من الكمون، ومعانا ايه ورق الجوافة. هناخدهم كلهم كده ونخلطهم على بعض. نخلطهم كويس كده مع بعض. وهيجيب معانا كوباية مية سخنة، كوباية مية سخنة. هناخد من الخليط ده معلقة، الكوباية بتاعتي عشان كوباية كبيرة شوية هحط لها ايه معلقتين. وناخد ورق الجوافة ده ونحطه فيه. انا حطيت 3 ورقات ورق جوافة. ونقلبه كده. هيكون معانا كده بالمنظر ده يا حبايبي. هنغطيه عشان احنا مش هنغليه، احنا بنغطيه كده عشان الزيوت الطيارة اللي فيه تبقى محتفظة فيها وما تطرش. هنخليه كده لمدة 10 دقايق او اقل حاجة خالص 5 دقايق، وبعد كده بنصفيه. واللي يحبه يشرب كده يشربه، يعني زي حالاتي انا كده بحب اشربه كده. لو حد ما يحبش الحاجات المرة يحط عليه معلقة او معلقتين عسل نحل. يا رب اكون فوقتكم بالوصفة دي، ومستنية كل اسئلتكم عشان ارد عليها. ويا رب اكون الفيديو عجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.